البنات، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة نتوما ولا اللي عزيز عندكم يا ربي. كي درتو مع الوقت، كي دايرين مع الحياة، كلشي هو هذاك. ايوا اش نقول لكم، حليت معكم اليوم فيديو جديد باش نبدا معكم روتين تاعي تاع اليوم. بحال ديما هذا هو الروتين ديالي، كتفيقي تغسلي وجهك، تصلي صلاتك، تشوفي شنو ديري في الفطور، تشوفي شنو ديري في الغداء. ولكن اليوم ان شاء الله الروتين غيكون شوية مختلف على الايام الاخرى. غادي نتغداو برا انا وراجلي، غنمشيو نتغداو برا ونفس الوقت غادي نمشيو لاسواق السلام. قلت نشارك معكم، شفت ما كاين واحد التخفيضات اللي زوينين، نمشي ونديكم معايا ونشاركهم معاكم يا ربي. انا جبتكم نضرب بكم واحد الدويره في اسواق السلام، نشوفوا شي معينات هنايا وشنو كاين في liquidation اللي كيديروا هنايا. المهم هانتوما معايا، خليكم. بلاصة تاع الحوايج وفين كيكون داكشي ديال الدار، الاثاث، المعينات، المهم حويجات نشارك معكم شنو كاين. هاد ال coiffeuse دير 1000 درهم، قول كندير 1300 درهم، فيه المراية. هانتوما كتشوفوني، coucou، ها هو تو كيسلم عليكم. صراحة زويون فيه هنايا، شفتو كي داير رخيص والله رخيص. هانتوما البنات شوفوا معايا المخدات دايرين 69 درهم، واعرين والله الثوب ديالهم زويون. نتوما دان شفتو كاينين promotion زويونين. هادو دوك المايطات اللي كتحطي عليها رجيلاتك فين كنتي جالسة غير في الصالون، شحال دايرين؟ 300، 229. معايا داك الكريسي هذا عجبني صراحة، ديك المرة كنت جيت كيمشي باغميتو، يعني ديريه في بيت النعاس، ديريه في الصالون، فيه اللوينات كاملين زويون، غير برومو داير 949 درهم. وهذا الصغير ديالو راح اسواق السلام كتعجبني فيه هذا الشيء تاع الدار زويون. شوفوا معايا هاد les tapis هادو شحال زويونين، كيجيو هكا زوينين صح. ما عرفتش الثمن ديالهم. شنو معايا كاين حتى الحويجات تاع البنات من هنايا، شوفوا بحال هادو شحال زوينين، صفيخني صراحة زوينين، كيبانوش. هاد les bottes تاع البنيته شحال زوينين صراحة، غير 159 درهم، فنينه تاع البنيتات هانتوما والله زوينين. ما عندك قيمة. شوفوا معايا البنات هاد المعينات شحال غزالين ورخاصين، هانتوما شوفوا 16 درهم، 15 درهم والله الا فنين هادو. ديري فيهم تمشي بواحد ال série في لوين واحد كيجيو فنين. شوفوا هذا 17 درهم، هادو تاع les gratins، هادي تاع les gratins شتوها كتحل كتغطى هكا، تخشيها في الفران كتغطيها كتبقى سخونة، تخشيها في الفران هكا مغطيه والله الا زوينة. هادو تاع les salades شحال زويونين، فيهم واحد la touche traditionnelle فني والله الا زويونين. نتوما كاينين في الابيض وكاينين في الذهبي، وهادو حتى هما زوينين. شحال دايرين ليهم؟ هاد les rangements زوينين صراحة، رخاصين هنايا. نتوما هادو 3 طاجيرات 200 درهم، زوينين. هادوك 289. فعلا بلاصة الماعن ولا الكارفور ولا مرجان ولا اللي كندوخ في الماعن. ان شاء الله من بين تقدر الماعنات نجي هنايا ونشاركهم معكم. دابا جيتي كنضرب دويره وقلت علاش لا ما نشاركش معكم هاد الخريجه ون partager معكم les promotions اللي كاينين هنايا. المهم البنات جينا نتغداو هنايا بواحد شوية القلب والكبده مشويين مع شوية الخوطات، تشهيناهم زوين عند واحد السيد. ايوا بصحة غداوكم وسامحوني اللي شهيناهم. المهم انا رجعت معكم عاوتاني، درت بكم واحد الدويره في اسواق السلام، شاركت معكم شنو كاين في les promotions تمايا شنو دايرين. صافي ما خديت صراحة ولا خديت غير شي حاجة اللي خاصة للدار. المهم ما خديت، دزت عند مول 5 دراهم نيت، هذاك مول 5 دراهم صراحة كينفع. خديت من عنده هاد اللعيبات هادو الفيطات عجبوني زوينين، اش كيبانوا لكم ولا لا؟ هانتوما شفتوا زويونين ورطيطبين. خديت من عنده جوج كينفعوا صراحة. خديت من عنده هادو صافي، خديتها ب5 دراهم، وهادي خديتها ب260 بلا تخلص كديره زوين ولا جمعي فيها داكشي ديالك. كما كتشوفوا كيف دايرة، شفتوا كي دايرة زويونه. ها 260 والله الا صافي. وخديت داكشي اللي خاص، خديت هاد les savons 5 دراهم. خديت داكشي اللي غيخص ال goûter، خديت شوية التمر هكذا منوع، كيعجبنا شوية هاد الشريحة. المهم داكشي اللي خديت انا بعد الخضيره شي حاجة. ايوا صافي رجعنا للدار لحقاش بادي الماتش ديال المغرب، الله يوفقهم الله يعاونهم. وصافي غادي نوجد معكم دابا، غادي نوجد ال goûter، نشارك معكم شنو غنديرو في ال goûter ديالنا ونكمل معكم الروتين شنو غادي ندير. المهم هانتوما معايا. ديالنا كنديرو فيه شوية التمر شوية الشريح، كل مرة كل نهار وشنو. بعدا هنا خبيزه تاع الشعير فيها فريميجه واملو، واحد المليويه فيها حتى هي فريميجه ها هي. وهنا شوية الزيتون تاع الدار كيعجبني، خدينا شوية باش نتفرجوا في الماتش الفاكهة وهاد الشريحة وشوية التمر. المهم غير باش نتفرجوا في الماتش وصافي، ونديروا ال goûter حتى نتعشاو ان شاء الله. وخليكم معايا تنختموا الفيديو بالروتين ديالي. والمهم البنات احنا دابا كنتفرجوا في الماتش وكنديروا نفس الوقت ال goûter، وكنتمناو المغرب تربح، سواء ربحات وما ربحاتش بروح رياضية ديما مغرب، و bon courage. يلا يلا يلا. يلا سالينا ال goûter، جالسين كنتفرجوا في الماتش نتوما كنتفرجوا فيه. يلا شفتوا. ايوا كنتمناو التوفيق للبلاد ديالنا المغرب، الله يوفقهم. والكره كتبقى غير روح رياضية. يعني دابا كنفكر في واحد المهمة اللي هي غنوض نصفى شي صابون. باش نشرو، واخا راه طاح الظلام دابا مشى الحال، ولكن كنصبنو ونحيدو عليا باش غدا ما عنديش. انا عندي ديك la cour اللي كنشر فيها، غنوريها لكم. عندي هاد la cour هادي اللي كنشر فيها ما كتوصلش ليها الشمس. نتوما شوفوا، شفتوا ما حنا في السفلي ما وصلش لها الشمس. كنحاول ننشر، كنخلي بعدا يضرب فيها غير داك. ايوا صافي غنصبنهم دغيا نحيدهم عليا ونشوف شنو ندير. المهم بعدا انا وليت كنسجل معكم بعدا شنو كندير، هذا داكشي اللي كنديرو في نهاري هو هذا. كتفيقي كتخرج تشوفي شنو ديري هذا يعني. المهم هاني كنطلع عليكم وكنسلم عليكم ما نغبرش. يلا خليكم معايا. في كتسناني راه قدوم الصباح، درتهم الصباح رقدوا باش غير ندير نشللهم بالتصالحي، نفرقهم شوية بالتيت ونشللهم ونديرهم ينشفوا. هاني جاية ليكم. المهم خليكم معايا، هذا هو الروتين ديالي. البنات كما كتشوفوا يلاه ساليت الصابون وجمعت الحمام ها هو حاشاكم. صافي دابا كنفكر غير شوف ندخل ندوش وندوش دابا ولا نخليه حتى من بعد حتى غدا الصباح. نشرت الصابون ها نتوما ها هو، شفتوا نشرتو دابا باش يلا واحد اليومين ينشف في الظل على ما تبانش الشميشه. coucou البنات رجعت لكم من جديد. غندخل ندوش. قبل ما ندخل ندوش تفكرت علاش لا، قلت غندير واحد الوصفة ديالتي ديال قبل اي حمام كنديرها، يعني من كنكون باغا نمشي للحمام ولا غندوش غير في الدار كنديرها. الصراحة واعرة من لاقيه راحتي عليها. داكشي قلت علاش مادام انني غادي نديرها نشاركها مع المتابعات ديالي والغزالات ديالي والحبيبات ديالي اللي كنحماق عليهم. قلت نشارك معاهم هاد التبريمه اللي اصلا كنت شفتها في واحد groupe ديال الصحراء، صحراوي فيه الناس تاع الصحراء، وكنت شفتها فيهم وجربتها وجاتني عطاتني واحد النتيجة. قلت علاش لا ما شاركهاش معكم. صراحة زوينة، كتخلي واحد الريحة اللي في الجسم زوينة، كتوحد اللون، كتحيد الكلف، كتحيد البقع السوداء اللي كتكون في الجسم. يعني اصلا نتوما غتعرفوها، هاد المواد اصلا راه زويونين وكينفعوا كل واحد كيديرهم، وغالبا غيكونوا بزاف الناس البنيات العيالات تبارك الله كيعرفوا ليهم، وقلت نشاركها معكم. المهم حنا راه تبارك الله المغربيات قبل ما نمشيو للحمام شنو كنديروا؟ واحد السلة خاطه غير بالمواد الطبيعية، مواد تاع الشعر قبل وبعد من كتغسلي ومن كتكوني يلاه خارجه من الحمام، ها هما عاوتاني مواد قبل ما تحكي او مورا ما تحكي، عاوتاني يعني تبارك الله علينا الصراحة. حنا المراة المغربية كتهلا في راسها، ولا جميع المراة العربية ولا النساء كيتهلاو في ريوسهم تبارك الله، وكيعجبهم هادشي الطبيعي وما كاين بحال داكشي الطبيعي الزوين. المهم الوصفة غنوريها لكم، قلب لكم الكاميرا كما كتشوفوا الوصفة، ولا هي بما انها كتسمى التبريمه الصحراوية كيديروها الصحراويات، وكنت انا خديتها كما قلت لكم قبل من واحد المجموعة ديال الصحراء، يعني كيستعملوها وعن تجربه، يعني ما تخافوش غير جربوها وردوا عليا. يعني غير التبريمه يمكن لك تصاوبها غير في الدار، انت. كتحتاجي الورد، ولكن ماشي الورد يابس هكا، غادي تشديه وتغليه في الماء، ونحتاجو غير الماء ديالو يكون مغلي مزيان. غادي نديروه في واحد الجبيبينه، غادي تضيفي ليه الحنة. نتوما عارفين تبارك الله الحنة الفوائد ديالها في الجسم يعني، وعارفين الخرقوم حتى هو كيساعد على تصفية البشرة من البقع الداكنة او من اي حاجة كيوحد اللون. وكذلك الحامض حتى هو عنده واحد الدور زوين للبشره والجسم، انه كيصفيها، كيوحد ليها اللون، كيبيضها، كيقتل دوك الخلايا الميتة. ولكن اللي عنده الحساسية يدير attention منه، لحقاش ما يستغنى عنه باش ما يشوطوش، حيت هذه كتخليها على الاقل واحد 10 دقائق باش يلاه تشد لك في الجسم ديالك ولا في البشرة ديالك. المهم كما كتشوفوا كنحتاجوا غادي نعصروا شوية الحامض مع شوية معلقه صغيرة الخرقوم، جوج معلقات كبار الحنة على حسب انت القياس ديالك اللي تبغي، والصابون البلدي، وكتخلطيهم كاملين، كتجمعيهم وتخلطيهم وكتديريهم هذا، كتخلطيهم كتجمعيهم بالماء ديال الماورد، pardon سمحوا لي، كتجمعيهم بالماء ديال الماورد اللي مغلينا قبل، كديهم معاك فواحد الحكيه حتى الحمام، ولا كتدخليهم معاك في الدوش وكدهنيهم في الجسم ديالك وتخليهم واحد 5 دقائق 10 دقائق حتى كنشدو. ولكن كنعاود ناكد اللي عنده الحساسية في البشرة يدير بناقص من هذا، حيت الحامض راه كيحرق شوية البشرة، وكاين اللي كيصبر وكاين اللي ما كيصبرش. والمهم هذه هي الوصفة تاعتي تاع اليوم، التبريمه الصحراوية. كان هذا هو الروتين ديالي تاع اليوم. بعدا انكم كتقولوا لي شاركي معنا الروتين تاعك شنو كديري كل نهار. هذا هو الروتين تاع اليوم، هادشي اللي درت. مشينا ضربنا دويره في اسواق السلام، تغدينا، صافي جيت صبنت، يعني هادشي اللي شاركت معكم في الفيديو هو اللي كاين. ولكن نتوما ما تبخلوش عليا ب les j'aime ديالكم والكومونتيرات الزوينة تاعكم، واكيد بحال ديما اللي باقي ما دارش abonner دير abonner ويفعل الجرس باش دائما يوصلك الفيديو ولا ال notification ديال الفيديو ديالي بلا ما تتعذب. وعلى فكرة تفرجوا من الفيديو من الاول حتى الاخر، كملوا الفيديو وما تبخلوش عليا، كثروا من les likes les likes les likes. البنات دابا غادي ندوز نصاوب العشاء لراجل، نحطوا ليه غنصاوب غير واحد شوية الكفتة في مقيله مع شوية الزبدة هذا، وانا غادي نصاوب ليا غير الطون ها هو خديتو ليا، كيعجبني هاد الطون هذا تاع جولي بالحار، كيعجبني بزاف نديرو في الباكيط. هانتوما ها هو شتي خديت واحد الباكيطه ها هي باقا خديتها، كيعجبني نديرو وندير معاه الهريسه، كيفكرني في ايامات المدرسة، ايامات فاش كنا كنقراو في ال collège، كتخرجي كتشدي نص فيه طون تشرميله ب2 دراهم ولا ب50 ريال. المهم صراحة كيعجبني كاين. وكان هذا هو الروتين ديالنا. تنتمنى يعجبكم الفيديو ديالي ان شاء الله، وقولوا لي افكار ديالكم شنو تبغيوني نصور لكم مازال في الفيديو تاعي. شاركوا معايا الافكار تاعكم، حطوهم ليا تحت في الكومونتيرات. شكرا بزاف على الهضرة الزوينة ديالتني. كنطلع للاحباب ديالي والغزالات ديالي والمتابعات ديالي والمفضلين اللي كنحماق عليهم واللي يخطيكم عليا. الى فيديو جديد ان شاء الله، روتين جديد، شي حاجة جديدة. المهم ما نغبرش عليكم ونبقى ديما كنطلع لكم، كنسلم عليكم، كنشارك معكم اليوميات تاعي، واكيد روتيناتي البسيطة ويومياتي البسيطة. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم، و bye bye، والله يعاونكم والله يبيتكم راحة الله. واخا نعرف هاد الفيديو انت غتشوفوه غدا اين وقيته ما نعرف واش تكونوا ناعسين ولا تكونوا فايقين. المهم تهلاو في راسكم، بارك عليكم، بلا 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 بلا. راه فاطمة الزهراء ملي كتشد الكاميرا كتبقى بلا بلا بلا، حيت ما كتسخاش بكم نتوما الونيس الكبير ديالي اللي يخطيكم اليوم. bye bye، تهلاو في راسكم، الى فيديو جديد.